مرحبا، أنا زينيا جنكير، أستخدم ضمير هي وضمائر الأنثى، وأنا مديرة تحالف أوريغون للعدالة الصحية OHEA. OHEA كما نسميها هي تنظيم تعاوني لمجتمعات الملونين، منظم لتركيز ورفع حكمة المجتمعات الملونة من خلال سياسات وممارسات العدالة الصحية المستندة إلى العدالة العرقية، كجزء من حركة لتفكيك ثقافة التفوق الأبيض وتحويل عدم توازن القوة. كل عامين نضع جدول الأعمال التشريعية يقوده بالفعل شركاؤنا وأعضاؤنا ولجنة السياسة ولجنتنا التوجيهية. نتلقى العديد من مقترحات السياسات التي تمر عبر عملية المصادقة، ويجب أن تفي هذه السياسات بمعايير معينة، بما في ذلك أنها تستند إلى العدالة الصحية، وأن تكون بقيادة المجتمع أو مركزة عليه، وأنها تنقل الموارد بشكل منصف إلى السود والسكان الأصليين والناس من المجتمعات الملونة. تقدم لجنة السياسة لدينا توصيات إلى لجنتنا التوجيهية، وفي النهاية توافق اللجنة التوجيهية على الأجندة التشريعية. هذا العام قررنا عمل فيديو، لذلك سوف تسمع من أعضاء اللجنة التوجيهية لدينا حول السياسات التي شقت طريقها إلى جدول الأعمال التشريعية لأوهيا لعام 2021. مرحبا، اسمي أوليفيا كيروز، أستخدم الضمائر هي وهم، وأنا المدير التنفيذي لتحالف أوريغون لصحة اللاتينيين. Cover all people، تغطية كل الناس. هذا هو عنوان مشروع قانون لمجلس النواب المرقم 2164. برنامج تغطية كل الناس Cover all people هو برنامج تجريبي لتوفير الإذن بالتغطية الشبيهة بخطة ولاية أوريغون الصحية للأشخاص المحرومين طبيا، بما في ذلك متلقي خدمات برنامج حماية القاصرين غير القانونيين داكا، والبالغين غير المسجلين، والمقيمين القانونيين ضمن حظر لمدة 5 سنوات، والشباب الذين يبلغون عمر خارج برنامج تغطية صغار السن Cover all kids. نحن نستفيد جميعا عندما يحصل الأشخاص في ولاية أوريغون على تغطية الرعاية الصحية الأولية والوقائية. يجب أن يتمتع جميع الأشخاص في ولاية أوريغون برعاية صحية جيدة وبأسعار معقولة، بغض النظر عن هويتهم أو مكان إقامتهم. أنا المدير التنفيذي لمنظمة فاميلياز إن أكسيون، وهي منظمة تركز وتدافع عن المساواة الصحية للمجتمع اللاتيني في ولاية أوريغون. يعلن مشروع قانون مجلس النواب المرقم 2337 أن العنصرية تمثل أزمة صحية عامة في ولاية أوريغون. نحن نعلم أن العنصرية تسبب الأذى والصدمات والمرض والموت لمجتمعات السود والسكان الأصليين ومجتمعات الملونين بايبوك في أوريغون. يرعى ويدعم مشروع قانون مجلس النواب المرقم 2337 العديد من المنظمات التي تخدم مجتمعات الملونين بايبوك وقادة مجتمعات الملونين البايبوك. نحن نتفهم الحاجة إلى العمل المتعمد والمعجل لمعالجة هذه المظالم وصياغة الاستراتيجيات والاستثمارات لمعالجة عدم المساواة في مجال الصحة. مرحبا، اسمي ناتالين بيغي، أنا أستخدم ضمير هي وضمائر الأنثى، وأنا مواطن من أمة نافاهو. أعمل أيضا كمديرة برنامج المساواة الصحية في مركز الشباب والأسرة للأمريكيين الأصليين. أنا هنا اليوم للحديث عن مشروع قانون لمجلس النواب المرقم 2088. يتطلب مشروع قانون مجلس النواب رقم 2088 من هيئة الصحة في ولاية أوريغون أن تتبنى بموجب قواعد معايير التأهيل للعاملين الصحيين التقليديين القبليين كفئة إضافية من العاملين الصحيين التقليديين، وهذا يشمل تحديد من المؤهل كعامل صحي تقليدي قبلي وتنسيبهم للخدمة في هيئة العاملين الصحيين التقليديين.
يقر هذا التضمين بالدور المهم الذي يلعبه العاملون الصحيون القبليون التقليديون في تحسين صحة الأمريكيين الأصليين في جميع أنحاء ولاية أوريغون، كما أنه يضمن أن يكون للعاملين الصحيين القبليين التقليديين صوتاً في خدمات تقديم التدريب واستدامة خدمات العاملين الصحيين التقليديين في مجتمعاتنا. شكراً لكم. اسمي جوي مولومبا وأستخدم ضمير هو وضمائر الذكر. أنا أحد المدراء في منظمة الصحة الشاملة للأسرة الأفريقية. هذه منظمة يقودها مهاجرون ولاجئون، حيث نخدم بشكل أساسي السكان الناطقين باللغة السواحيلية، لكننا نخدم أيضا جميع الأفارقة وأفراد المجتمع الذين يعيشون في مقاطعة واشنطن ومقاطعة ملتنوما. واليوم أنا هنا لأخبركم عن مشروع قانون مجلس الشيوخ رقم 718. سيركز مشروع القانون هذا على زيادة مبلغ 3.4 مليون دولار لتمويل خدمات إدارة حالة إعادة توطين اللاجئين وصناديق توظيف اللاجئين، والذي تم تصديقه لأول مرة سنة 2019. هذه الزيادة ستركز على الاحتياجات المتزايدة للمجتمعات، بالإضافة إلى الاستعداد لإعادة فتح برنامج إعادة توطين اللاجئين. مرحبا بالجميع، أنا زينيا مرة أخرى. أنا هنا لأخبركم عن مشاريع قوانين تحالف العدالة الصحية الإقليمي. هناك قانونان نفس اللغة تمر عبر جوانب مختلفة من الهيئة التشريعية. الأول هو مشروع قانون مجلس الشيوخ المرقم 70، والثاني هو مشروع قانون مجلس النواب المرقم 2760. كلا المشروعين يفعلون نفس الشيء. أولا، التأكد من أن تعريف تحالفات العدالة الصحية الإقليمية مثبت في الدستور لضمان البقاء والحفاظ على الإخلاص لنموذج التحالف الإقليمي للعدالة الصحية، وهي تزيد التمويل لكل من ائتلافات العدالة الصحية الإقليمية 6 القائمة، وتسمح مشاريع القوانين بمزيد من التمويل ل4 تحالفات إقليمية جديدة للمساواة الصحية في جميع أنحاء الولاية.